مرحباً، اسمي إيمان رمضان وأنا أدير الورشة الصيفية للغة العربية في جامعة إنديانا. أهلاً بكم في أسرة اللغة العربية التي تضم أساتذة أكفاء يعملون يداً واحدة وينذرون أنفسهم لتعليم الطلاب. يمكن برنامجنا المتعلمين من الانغماس التام بالثقافة العربية من خلال الأنشطة المتنوعة والمحاضرات والأندية المختلفة، كما يربطهم وعلى الهواء مباشرة بالعالم العربي. تقدم الورشة الصيفية للغة العربية ساعات تدريس خصوصية أسبوعياً تساعد المتعلمين على التعمق في فهم اللغة وعلى الطلاقة في الحديث، كما ويتعهد الطلاب على استخدام العربية مدة البرنامج بأكمله. شعارنا العمل الجاد والتعاون والصبر. يلا يا شباب، انضموا لأسرة اللغة العربية لصيف لن تنسوه طوال حياتكم. مع السلامة.